الله الرحمن الرحيم. اليوم الاثنين الموافق 22 من يوليو تموز عام 2024. في ظل ما يتعرض له ابناء شعبنا من مجازر ومجاعه وعدم توفر للمياه الصالحه للشرب، قمنا بفضل الله وبفضل المؤسسات الداعمه بتوفير هذه شاحنه المياه الى اهلنا في شمال قطاع غزه في مخيم جباليا. هذه الشاحنه بتبرع كريم وسخي من مؤسسه السالك فاونديشن انترناشونال عن طريق مؤسسة ميرسي ميشن. نقول لهم شكر الله جهودكم ودام الله عطاءكم، ونتمنى عليكم أن يدوم هذا البذل والعطاء للتخفيف عن أهلنا في شمال قطاع غزة.